بابا كل يا بابا. انت بتعمل ايه؟ باكل. بتاكل ايه؟ ده مش بتاعك اصلا، هو الطبق اللي قدامك بس. يعني مش تعملي ايه؟ انت احمد اتجننتي؟ ربنا ان قعدتوا معانا على السفره. ازاي يعني؟ يعني زي ما سمعت يا محمد. يعني انت مش عايزاه اكل يعني ولا ايه؟ لا ويحمد ربنا اصلا انه بياكل معانا على نفس السفره. خلاص يا ابني. يابا خلاص يابا اقعد يابا عشان تاكل معانا يابا. انت بتهزر؟ انا مش عايز يا ابني. ربنا يكرمك يا ابني. خلي بالك ابنك هيعمل فيكي كده برضه. مالكش دعوه. ماليش دعوه. كل انت الاكل وانا هجيب اخوك واختك عشان يشوفوا اللي حصل ده، ولو ما حلوش هطلعك فوق. يبقى ايه؟ اقعد انت وابنك مع نفسك. اهلا وسهلا. قولي لوحدك بقى. انت قلت الادب ومش متربيه يا هدير. ليه؟ ماشي عشان اللي انت عملتيه مع الراجل ده، الراجل محترم والراجل ده لا حول ليه ولا قوه. ليه تعملي معاه كده؟ ده لقمته هتنقصك. والله يا هند انا ما كانش قصدي اللي انتوا فهمتوه. انا عملت كده عشان اتعب. انا على يا وش بنتي. ولاده وبخدم الاثنين مش يا قادره، بنتي كنت ده عايزاه جوزك يحس كويس على معاكي. دمي. يا بنتي ده جوزك كويس معاكي. يا هند انا ما انا اعرفش كنت عايزاه ايه ده. يحس على دمي.